Je crois que انا الاخرى اللي حندير les préparations تاع العيد. هنايا درت الماسك اللي يخرج عليا وراح نزيد عليه العسل، وباش نضمن الترطيب راح ندير له huile de noix de coco. خلطوهم كامل كيف كيف، ومن بعد appliquيهم في شعركم يكون شوية شامخ. مادامني كملت appliquيت le masque في شعري، دوك نروح لوجهي. و après ما غسلت وجهي راح نستعمل هذا ال gommage تاع Dermactive. شميتو شحال من خطره من الريحة تاعو مازال تجيني واو à chaque fois نشمو، malgré على بالي كيفاش ريحته. كي نكمل ال gommage تاعي نخليه 15 minutes، en attendant ندير في حاجة واحدة اخرى. Après ما نحيت ال gommage درت patch تاع les points noirs، نستنى شوية تيبس ونحيوها هي تاني. Après من مور le masque تاع les points noirs نديرو un masque le visage تاني، نخليو هاد le masque 15 minutes ونحيوه. و tant que انا ما درتش les mèches هاد الخطرة كيما مالفه ندير à chaque fois، راح نغسل شعري بهاد الشامبوان تاع Dermactive Ultra-Violet اللي يعاود يحيلكم les mèches تاعكم وينحي لهم هذيك la couleur orange. وهكا نكون كملت كلش، نتلاقاو غدوه ان شاء الله في ال post تاع العيد.